Bonjour mes élèves du 4e année primaire, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons traiter une leçon concernant la conjugaison, le présent, de l'impératif, des verbes usuels du premier groupe, du premier et du deuxième groupe. Nous allons traiter les pages 94 et 95. الوغ اليوم عندنا درس ديال الكونجوغيزون الصرف والتحويل كما كنا شفنا من قبل لو بريزون دو لانديكاتيف. اليوم غادي نشوفوا لو بريزون دو لامبيراتيف. كما العاده غادي نفهموا هذا الدرس مزيان ان شاء الله. قبل ما ندخلوا في الدرس بغيت نقول لكم الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه نزلوا اشتركوا وضغطوا على الزر الاحمر باش واشتركوا وفعلوا زر الجرس باش هكذا تبقاو توصلوا بكل فيديو جديد. وما تنساوش انكم دخلوا عندي المواقع التواصل الاجتماعي ديالي الفيسبوك والانستغرام اللي تحملوا نفس اسم القناه. الا كان عندكم شي ملاحظات شي اسئله شي مساعده مرحبا على راسي وعيني. Alors j'observe et je découvre. انا عندي دو ديسان، عندي جوج ديال الرسومات. Choisissez des jeux adaptés à votre âge. يعني هنايا هاد السيد هذا peut-être c'est le père تيهضر مع هاد لي زونفون تيقول لهم اختاروا الالعاب اللي كتناسب السن ديالكم. وهنايا test le jeu avant de l'acheter. يعني هاد السيده هادي peut-être تكون الام ديال هاد الوليدات قالت لهم خاصكم تيستيو يعني تجربوا اللعبه قبل ما تشريوها. الوغ اول سؤال قالوا لينا à qui parle le père، يعني مع من تيهضر لو بير، تيهضر مع هاد لي زونفون. فوالا. Alors le père parle aux enfants. Voilà. 2. Que dit la maman à نجلاء؟ يعني لا مامون شنو تتقول لنجلاء؟ هي هاد البنيه هادي سميتها نجلاء. شنو قالت لها؟ قالت لها teste le jeu avant de l'acheter. Voilà. Alors la maman dit à نجلاء teste le jeu avant de l'acheter. Voilà. نتمنى تكون واضح لكم مزيان الكتابه. Alors نزلوا دابا je manipule et je comprends. Complète le tableau suivant. Phrase عندنا هنايا دو فراز وعطيني verbe infinitif du verbe، يعني نختاروا لو verbe ديال هاد لا فراز الفعل ونعطيو الاصل ديالو يعني الانفينيتيف ديالو. عطينا هنا choisissez des jeux adaptés à votre âge. لو verbe هو choisissez يعني به كتبدا الجمله. فوالا انا هنا ما كتبتش لي فراز حيت اصلا ديما ديجا مكتوبين عندكم. هنا كتبت شوازيسي. الانفينيتيف ديال هذا الفيرب هو شوازير. صافي. وبالنسبه للجمله الثانيه عطيني تيست لو جو افون دو لاشتي. دونك لو فيرب هو تيست والانفينيتيف ديالو هو تيستي. فوالا تيست دراها تي غير تما داك اللعيبات زادت لي صافي. سي لو فيرب تيستي. Voilà. Alors, من بعد قالوا لنا à quel groupe appartiennent ces verbes? Comment le sais-tu؟ يعني هاد لي فيرب هادو اش من جروب كينتميو ليه. alors لو فيرب الاول كينتمي للدوزيام جروب والفيرب الثاني كينتمي للبروميي جروب. وباش عرفناهم غير بالترمينيزون صافي كما كنا شفنا من قبل. alors le premier verbe appartient au deuxième groupe. هادي راه غير غلط حيت كنت كتبت بروميي ورجعت كتبت دوزيام لان غلطت فيها. يعني le premier verbe appartient au deuxième groupe et le deuxième verbe appartient au premier groupe. يعني الاول الفعل الاول اللي هو شوازير كينتمي للمجموعه الثانيه والفعل الثاني اللي هو تيستي كينتمي للمجموعه الاولى. وباش عرفناهم غير بالترمينيزون. alors غنقولوا je le sais par les terminaisons. Pardon, هنا غنزيدو اس اي ار اي او ار. صافي اي ار اي او ار. قالوا لنا من بعد y a-t-il des pronoms personnels sujets dans les deux phrases؟ واش كاينين دي pronoms personnels sujets؟ من قبل كنت قلت لكم لي pronoms personnels sujets هما je tu il elle nous vous il elle. خليهم لكم مكتوبين في الشاشه باش هكذا تذكروهم.
alors هادو هما les verbes les pronoms personnels sujet اللي كنقولوا لهم en arabe ضمائر الشخصيه صافي. واش هنا كاينين الضمائر الشخصيه في هاد لي فراز؟ لا. الوغ ما تيبداوش ليا بلي برونون بيرسونيل، جاو نيشان بداو ليا بلو فيرب ديريكتومون. الوغ غنقولوا نو. من بعد قالوا لنا pourquoi le verbe de la première phrase se termine-t-il par er؟ علاش هاد لو فيرب الاول اللي هو choisissez كيتسالى ب er؟ tout simplement حيت هو مصرف مع vous، مع la deuxième personne du pluriel صافي، صرف مع vous. alors غادي نقولوا ليهم le verbe de la première phrase se termine par EZ parce qu'il est conjugué à la deuxième personne du pluriel. Ça fait? Alors, à quel temps et à quel mode les verbes en rouge sont-ils conjugués؟ يعني هاد les verbes هادو فين مصرفين؟ alors هاد les verbes مصرفين في l'impératif. l'impératif هو واحد لو مود اللي كنصرفوا فيه لي فيرب فاش كنبغيو نعطيو نصيحه او لا امر او لا pour exprimer un souhait ياك. كما كنا شفنا في الدرس اللي فات هذا لا فراز امبيراتيف، هذاك لو فيرب اللي فيها اللي كيكون كيبدا فيها اللي كيكون كيبدا بها هو اللي كيكون مصرف في الامبيراتيف. وقلت لكم بلي راه غادي نشرحوا لكم، ولنيت اليوم جا الموعد باش نشرحوا لكم في هذا الدرس هذا، لان الدروس في الكتاب عندكم متسلسله. الوغ هذا لو فيرب هذا مصرف في الامبيراتيف صافي. دونك غادي نقولوا les verbes en rouge sont conjugués au présent de l'impératif صافي. فوالا نجاوبوا دابا على جو روتيان باردون نقراو جو روتيان ونفهموها. À l'impératif présent, les verbes du premier groupe se terminent par E, ONS, EZ. Les verbes du deuxième groupe se terminent en IS, I2S, ONS, I2S, EZ. كيفاش هادشي شي يعني؟ كيعني على أن لي فيرب فاش كنبغي نصرفهم ديال البروميي جروب، فاش كنبغي نصرفهم في هاد الامبيراتيف كنصرفهم غير مع tu ومع نو ومع فو. ها نتوما غير مع لا دوزيام بيرسون دو سينغوليي يعني الشخص الثاني ديال المفرد، والشخص الاول ديال الجمع، والشخص الثاني ديال الجمع. لانني ما يمكنش انني نامر راسي بشي حاجه او نعطي راسي شي نصيحه او لا شي حاجه بحال هكا صافي. دونك لي تيرمينيزون ديال البروميي جروب اللي كيتسالاو ب او ار تنحيدو ديك او ار وتنعوضوها ب او او ان اس او زد. بحال هنايا فيرب دو بروميي جروب بحال جوي، جو، جوون، جوي صافي. دابا لي فيرب ديال الدوزيام جروب اللي كيتسالاو ب اي ار تنحيدو ديك اي ار وتنعوضوها ب اي اس، اي 2 اس او ان اس، اي 2 اس او زد. بحال مثلا لو فيرب شوازي غنقولو choisi, choisissons, choisissez. Alors, passons maintenant aux exercices. Je m'entraîne. Entoure les verbes conjugués à l'impératif présent. يعني غندورو على les verbes اللي مصرفين في l'impératif présent. A. Nous choisissons des livres intéressants. يعني نحن نختار كتب مفيدة. صافي؟ هذا ما مصرفش في الامبيراتيف. علاش؟ لانه اصلا كاين لو سوجي وحنايا قلنا ما خاصش يكون لو سوجي. بي فينيسي فوتر ترافاي افون دو جوي او بيانو، يعني كملوا القرايه لو ترافاي ديالكم العمل ديالكم قبل ما تلعبوا في البيانو. دونك هذا راه امر، يعني هنايا كنعطي امر، هذه اون فراز امبيراتيف و لو فيرب مصرف في الامبيراتيف. هنا دورت عليه. سي جو de la guitare يعني لعب بلا غيتار. دونك هاد لو فيرب مصرف في الامبيراتيف ايضا، سي لو فيرب jouer. دي applaudissons les chanteurs يعني نصفقوا على المغنيين صافي. دونك هذا سي لو فيرب applaudir اللي كتعني يصفقوا. هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب عقلوا عليه، وهو رانا مصرف في الامبيراتيف بريزون. بالنسبة للتمرين الثاني dans les phrases suivantes souligne les verbes conjugués à l'impératif présent. يعني هاد لي فراز هادو A B C D نسطروا على لي فيرب اللي مصرفين في الامبيراتيف بريزون. فوالا. alors
vous jouez à la marelle. La marelle هي شريطة. هذه اللي كنا تلعبوا فاش كنا صغار. Alors يعني نتوما كتلعبوا في لا ماريل. هذا ما مصرفش في لامبيراتيف لأن كاين لو سوجي اللي هو vous. B. Fermez les yeux pour jouer à cache-cache. يعني سدوا عينيكم باش تلعبوا كاش غميض البيض اللي كنا تلعبوا. Alors le verbe هنايا مصرف à l'impératif fermer. C'est le verbe fermer du premier groupe. Chantez avec moi. يعني غنيو معايا. هذا aussi un verbe conjugué à l'impératif لأن هذا تنقول لهم أنهم يلعبوا معايا. Pardon. يغنيو معايا. C'est le verbe chanter اللي يعني يغني. D. Choisis des jeux vidéo يعني اختار ألعاب ديال الفيديوهات. هذا aussi c'est le verbe choisir conjugué à l'impératif donc غادي نسطر عليه. فوالا يعني نسطروا على هذا B و C و D غير على الفيرب ماشي لا فراز كلها. من بعد جو ميفالو عبارة على واحد الجدول قال لك كومبليت لو طابلو سويفون. فيرب à l'infinitif عطاوني هنايا كيلكو فيرب كاينين في هذا الجدول بغاونا نصرفوهم مع دوزيام بيرسون دو سينغولير اللي هي tu, بروميير بيرسون دو بلوريال اللي هي nous et دوزيام بيرسون دو بلوريال اللي هي vous. فوالا انا هنايا رسمت لكم هذا الجدول عندي في الورقه حيت تما ما واضحش مزيان كما تنقول لكم عندي الكتاب شويه قديم. فوالا alors le verbe agir c'est un verbe du deuxième groupe. باش نصرفوه خصني نحيد ليه er ونزيد ليه es i2s ons i2s ez ياك. فوالا واضح لكم ياك. alors le verbe هنايا عطينا éviter avec ez خصنا نحطو بعدا اولا الانفينيتيف اللي هو éviter avec er c'est un verbe du premier groupe اللي كيعني يجتنبوا ولا يتجنبوا. évite évitons éviter صافي. respecte عطينا هنا c'est le verbe respecter avec er à la fin c'est un verbe du premier groupe. alors باش نصرفوه نديرو respectons respecter ons ez. هنا عطينا mélangeons شوفوا لاحظوا هنايا عطينا mélangeons avec eons. هنايا c'est le verbe mélanger et mélanger هي كيخلط صافي. مثلا تنقول je mélange les aliments pour faire une cake مثلا باش نصايب كيكه يعني كنخلط العناصر ولا المكونات. alors هنايا غير ملاحظه لو فيرب هو ميلونجي يعني غنحيد لو او ار وغنزيد او ان اس. مي هنايا كتشوفوا واحد الاو صغيره واحد الاو تما علاش زدتها حيت جي مع او كتقرا غو يعني انا باش نحيد داك النطق ديال غو غندير او باش تنطق ج ميلونجون صافي. هادي راه غير على النطق. لا ميم شوز كنديرها فاش كيكون عندي جي معاها ا ولا او ولا او او خاصني ضروري ندير ديك الاو باش كتنطق ج حيت جي مع ا ومع او ومع او كتقرا ج صافي. ميلونجي هنايا افيك او زد. خلاص لو فيرب فينير فيني فينيسون اي فينيسي صافي. فوالا الوغ غادي نجاوبو دابا على التمرين اللي بقى لينا اخر تمرين. écrit deux phrases en conjuguant les verbes à l'impératif présent. يعني عطاونا هنايا واحد لي فراز وعطاوني لو فيرب entre parenthèses حنا خصنا نصرفوه في l'impératif présent. franchir la ligne d'arrivée يعني franchir هي يعبر يعني بغاونا هنايا نصرفوها مع دوزيام بيرسون دو سينغولير يعني tu يعني نحيد اي ار وندير اي اس. franchir la ligne d'arrivée يعني اعبر ولا اعبر لا لين يعني خط الوصول بحال كما هنايا في الصوره. remplir le verbe remplir هو ملأ donc deuxième personne du pluriel هي vous. هذا c'est un verbe du deuxième groupe donc غادي نقول ليه remplissez le verbe. voilà بحال هكا.